السلام عليكم. شحال اللبن اختي؟ 140 لتر. 140. شحال كتجيب الدرهم؟ 7 درهم. وهادو شحال فيهم لترو؟ هادو لترو، هادو لترو. ديال لتر ونص بشحال؟ 10 درهم. 10 دراهم. شحال عندك هنا؟ كيفاش؟ شحال عندك ديال لتر ونص؟ راعي. 12. 12 ديال لتر ونص، عطيهم لي كاملين، انا ناخذهم كاملين. وديال لتر شحال عندك؟ ديال لترو عندي وحده هي اللي بقات. انا ناخذها حتى هي. مازال عندك شي حاجة اخرى؟ مازال عندك؟ هادي فيها 5 لتر. انا ناخذها حتى هي. انا جبت الصاك ديالي. ها 5 لتر. 19 يزيدوا عليها 10 دراهم تسمع معايا، الله يخليك. 19 مي دابا تمايا. نزيدوا عليها 10 دراهم. هي 2100. 2000، زيدوا عليها 10 دراهم. 2300. ولي 4200 درهم الاولى ما حسبناهوش. هذا بغا يعاود معاك انا داكشي. 4200، لا لا. شحال بهاد الدراهم؟ 210 دراهم. 210، 210 درهم. المهم انا جاتني 800 درهم حسب الماكينة ديالي، ما تفهمش. 800 درهم. المهم انا داكشي اللي قالت لي قلت لك. بسم الله، خاطر ديك الدري الصغير. 4200. الله يكثر خيرك، الله يكثر خيرك. الله يعاونكم. الله يكثر من مثالك. الله يحفظك ويجزيك. الله. بسم الله. خير، الله يرحم بيا والديك. بسم الله لاله. يعطيك الخير، الله يعطيك الخير، الله يعطيك الخير، الله يجعلها لك في الميزان المقبول. بالصحة والراحة سيدي.